يا هوا روح وقلة قلة كتير اشتقت له. بس متشي كله بعطيه. تفضل خيي. جيب لي نص متر وتعال. شو؟ نص متر يلا. نص متر؟ ايه. انا نص متر بتاخد؟ لك روح جيب لي نص متر. لك يا خيي بس بس نص متر. لك روح جيب لي نص متر. ما سافر حامل بايدي وردي. معلم. نعم. واحد برا مثل الدش الله وكيلك خد الجحش. هلا هيك قال بده نص متر، ساكن احنا هون مبدوع له نص متر، الله لا تنفعه، وجعل افكر بنص خرصوصته. معلم، وهاك النص السميدة بده هي هالقابة. تفضل يا خيي. هذا كتير كيس والله. وعم بحلم.